المشاريع. إحنا كfreelancers أو ناس بنقدّم خدمات، شغلنا كُلّه مع الclients عبارة عن مشاريع، والمشاريع دي ممكن تكون محددة بمدة زمنية أو بproject معيّن لمّا بيخلص الproject خلاص بينتهي، أو إن هو بيكون يعني عقد مستمر retainer لفترة معيّنة. طبعًا علشان نقدر ندير المشاريع دي مع العُملا، محتاجين إنه كل حاجة تخُص المشاريع دي تكون متسجّلة عندنا على النظام. وبالتالي لمّا نيجي نبدأ أي مشروع لازم نسجّل كل بياناته هنا على imposters. خلّونا نشوف هنا tab الprojects على imposters شكلها إيه وإزاي نقدر نستخدمها. أول حاجة بيكون عندنا شوية أرقام فوق بنشوف منها بعض البيانات، زي الactive projects في كام مشروع دلوقتي شغالين عليه، وخلصانين بنسبة كام في المِيّة المشاريع الحالية. فمثلًا أنا عندي هنا 3 مشاريع active ومخلّصين فيهم بنسبة 63% وده بيتحدد بناءً على نسبة المدفوعات اللي اتدفعت في كل مشروع. بعد كده في income from budget وفي total budget. total budget دي بتكون الbudget بتاعة المشاريع الactive دي مجمّعة مع بعض، والincome from budget ده دخل من الميزانية الكبيرة دي دخل منها قد إيه، فده بيدّيك مجموع المشاريع اللي موجودة عندك على الصفحة. وطبعًا كل مشروع بيكون عنده المعلومات بتاعته، فكل مشروع طبعًا بيكون فيه اسمه والحالة ومين الclient ونوع المشروع إيه، وبعد كده بيكون عندي هنا الbudget. طبعًا كل البيانات دي إحنا بندخّلها. بيكون عندي هنا الbudget، فمثلًا هنا الbudget 50,000 €، الincome اللي اتدفع 22,000 وكسور، وكمان هنا التكاليف اللي اتدفعت في المشروع ده. لو أنا من عندي أنا كfreelancer أنا دفعت تكاليف في المشروع أيًا كانت التكاليف دفعت لfreelancers أو غيره، والمشروع هنا بدأ إمتى، وطبعًا المشروع لسه ما انتهاش، المشروع شغال مثلًا بقى له 8 شهور و20 يوم، والprogress من المشروع زي ما قُلنا هنا بيتحسب على حسب المدفوعات اللي تمِّت. فهنا اتدفع 45% من قيمة المشروع ده. خلّونا نعمل project جديد. لمّا أنا بابدأ مع أي عميل، بابدأ project، أول حاجة لازم أعملها قبل ما أطلّع فواتير وقبل ما أبدأ أي transactions، إن أنا بعد ما أكون ضِفت العميل عندي في الdata، باضيف بعديه على طول المشروع. فبنعمل هنا مشروع وبنختار الاسم editing، ونسمي مثلًا أي اسم، ومن هنا باختار الclient. طبعًا الclients هنا اللي بيكونوا موجودين في الmenu هنا بياخدهم من tab الclients اللي already موجودة ومتسجلين قبل كده. دول الclients اللي مسجلين عندي في الsystem من قبل كده. لكن لو أنا عندي client جديد وأنا بدأت على طول أضيف مشروع مش متسجل عندي، فأنا أقدر أضيفه من هنا مؤقتًا. فمثلًا هاسمي الclient هنا إسماعيل، ده ما كانش موجود قبل كده، فهاعمل له add حاليًا مؤقتًا. مش هادخّل ليه أي بيانات تانية في الوقت الحالي، هادخّل بس الاسم، وبعدين هارجع أضيف البيانات بتاعته من الclients. آمم، خلّينا نسميه أوكي إسماعيل، تمام. بعدين باضيف الbudget، خلّينا نقول إن هي $1000، وهنا الbudget type بتكون هل هو fixed price والّا بالساعة، باليوم، بالأسبوع، بالسنة، بالشهر، على حسب. طبعًا لو fixed price زي ما إحنا هنعمل دلوقتي، فهيكون في متابعة للbudget دي، وخلص منها كام في المِيّة. لو هي حاجة من دول، فما بيكونش في طبعًا completion للمشروع، ما بيكونش في نسبة انتهاء من المشروع، لأن هو مشروع مستمر. خلّينا نبدأ نختار اليوم، فأنا هاختار النهارده، والcategory برضه أقدر أختار من الcategories اللي أنا باكون مضبّطها أصلًا من الsettings. كل الcategories دي أنا باكون أنا اللي محددها، ولو في حاجة في الcategories دي مش موجودة هنا، فأنا ممكن برضه أضيفها زي ما اتفقنا. فمثلًا لو ما فيش web design، أنا أقدر أضيف الweb design هنا as a category وتتضاف عندي بعد كده على طول، أقدر أستخدمها في أي وقت. وأقدر أضيف هنا أي description أو تفاصيل زيادة على المشروع، وبكده بقى عندي مشروع جديد active. أقدر بعد كده أعمل له يعني أعمل له mention في الtransactions أو في المدفوعات أو في الفواتير. هنا عندي أكتر من tab في حالة إن في مشاريع completed أو حاجة on hold أو cancelled. وأنا إزاي باقدر أغيّر ده؟ باقدر أغيّره من هنا، إن أنا أتابع حالة المشروع. فأنا لو المشروع عندي by default طبعًا بيكون active، بعد ما المشروع بيخلص فأنا أقدر أقول إن هو completed وخلاص، بيتنقل من عندي هنا وبيروح للcompleted tab. خلاص راح على الcompleted. وفي برضه بيكون عندي لو في مشاريع on hold فباقدر بتروح هنا، أو مثلًا المشروع ده وقف لأي سبب، أنا خلّيته on hold، لمّا نروح هنا هنلاقيه بقى موجود. أو إن أنا أقدر أشوف كل المشاريع في نفس الوقت. في برضه list view، أقدر أشوف list view لو أنا عايز أشوف overview أكبر للمشاريع كلها لو العدد كبير. في برضه إمكانية إن أنا أعمل import لكمية بيانات كتيرة لمشاريع كانت موجودة عندي قبل كده، أو إن أنا أعمل export لبيانات المشاريع. طبعًا أنا لمّا باعمل أي transaction، لو طلّعت أي فاتورة والفاتورة دي اتسجل إن هي اتدفعت، فبيبدأ هو
بشكل مباشر يحسب الانكم اللي دخل على كل مشروع لحد ما يوصل ل 100%. وبرضه لو عملت اي ترانزاكشن، اي دفع وربطته بالمشروع ده، يعني لو عملت ترانزاكشن جديده اكسبنسز واخترت المشروع ده حطيتها على المشروع ده، فطبعا بتتسجل ككوست على المشروع، فبالتالي انا في الاخر اقدر اعرف الربحيه بتاعت المشروع ده واتصرف فيه كام ودخل منه كام. ودي كانت المشاريع في امبوستر.